السلام عليكم. قصر كان هيتم تقسيم مصر فيه إلى مقاطعتين أو دولتين بقى، الفاروقية والفؤادية. الفؤادية في الشمال هي هتبقى القاهرة، وملاوي دي اللي هتبقى الفاروقية. الحقيقة قصر جميل قوي، رغم ان هو محاط بالعمارات حواليه، لكنه قصر في شدة الجمال. وزي ما قلت لحضراتكم بتبين قد ايه يعني كانت البلد في مكان تاني خالص. يعني القصر فيه شوية ابداعات شديدة الجمال. في عليه كده حاجة غريبة جدا على القصر، نسر حجمه كبير جدا، واظن ان صاحب القصر عبد المجيد باشا سيف النصر كان يعني راجل، كان يعني شخصيته كانت شكلها شديدة جدا وقوية جدا، وكان من اهم البشوات اللي موجودين في العصر الملكي. هنرجع لده تاني. قصر مبني بقى بالطريقة الفرنسية واللي انا اتكلمت عنها قبل كده، لكنه جميل. في ناس بتقول ان المهندس اللي بنى القصر بتاع ماركو فرونتيه والمهندس اللي بنى القصر ده هو واحد، لكن هما محدش يعرف الحقيقة فين، والله اعلم. وممكن تكون موجودة في كتب وهنرجع ليها ان شاء الله، لو عثرت عليها هقول. يعني القصر جميل قوي، بيدل على مدى ان الباشا ده كان قوي جدا. حدث داخل القصر ده حدث مهم جدا. الملك فاروق كان هيبقى والي الصعيد وهو طفل. كان ابوه حب ان هو يقسم المملكة لجزئين، مقاطعتين، يعني تبقى مدينة ملاوي دي المدينة الفاروقية. والحقيقة صاحب القصر ده وقف تصدي شديد جدا للعائلة المالكة جميعا، ورفض هو واهل ملاوي ان ملاوي يتغير اسمها، نظرا لان ملاوي ده اسم فرعوني، يعني في شخص هيجي ويرحل في يوم من الايام، يعني ملك جه ومشي هيجي بداله، فتبقى ليه يعني. ومن شخصيته القويه جدا عبد المجيد باشا ده، البرلمان رفض القصه بتاعت تقسيم مصر دي لمقاطعتين رئيسيتين. يعني الصعيد بقى وما أدراك ما الصعيد، يعني وأسرتها الجميلة بقى اللي بتبان فيها مدى قوة وضخامة وثراء صاحب القصر. القصر طبعا فيه زجاج ملون جميل جدا، وفيه رسومات للسيدات وزخارف على شكل أسد، يعني أسد ونسر. فأنت يعني راجل ذو شخصية أظن إن هي تبقى قوية. القصر في جزء كده، الجزء اللي عامل زي المأذنة العربية في العمارة المملوكية، وجزء البرج التاني في النسر اللي حجمه كبير جدا ومعمول بإبداع شديد جدا. يعني الناس اللي بتسأل انت ليه ما بتدخلش القصر، القصر طبعا من جوه ما فيهوش اي حاجة، يعني حيطان قديمة وكده. انت بقى حدد شكل القصر من جوه هيكون ايه، لان شكله من بره بيوحي بجوه. يعني استحاله ان هو يكون عامل بره كل الشغل الابداعي ده وداخل القصر مش هيبقى فيه. المشكله ان الحقيقه ان القصوره دي من جوه اغلبيه المفروشات بتاعتها مش موجوده، والحيطان بتاعتها من الداخل باليه وعليها عنكبوت وعش الطيور فيعني ايه، انت بص للمبنى كمبنى ومدى الزخارف اللي فيه ومدى المجهود اللي عملوه المهندسين، ومدى ان احنا في الوقت ده كنا يعني بنعمل شغل معماري شديد التميز، شبه مصر. يعني مباني شبه مصر بيبقى المبنى لوحة فنية إبداعية، رسم لكن هو موجود على الأرض، مبني على الأرض، مجرد لوحة مهندس معماري رسمها، جم المهندسين أو هو المهندس نفسه كمل اللوحة دي. فأنت بتبص اللوحة فنية.
لوحة فنية انت فاهمها. يعني الاصل طبعا متشابه زي ما قلت لحضراتكم، ولكن ما زالت المهندس اللي صممه هويته مجهولة او اسمه مجهول. طبعا زي ما قلت لحضراتكم الصعيد ما تفاجئكش بمدى الجمال اللي فيها، ومدى ان فيها حاجات كتير قوي، اصول كتيره جدا في كل قراها ومدنها ومحافظاتها الكبيره. وده قصر وصفه لا يقل وصفا عن وصفه بالتاريخ. النسر من فوق، نسر بقى يعني كانت علامة الأسد، علامة سلطان بيبرس. طبعا اللي بيحط رمز أسد أو رمز طير جارح مهمة جدا، لأنها بتبين شخصيته. القصر فيه نافورة جميلة جدا. من ضمن الحاجات الجميلة جدا اللي كانت موجودة في القصر ده آه، سبيل مية عذبة نظيفة متواجدة طول الوقت، وكان عليها بقى الآيات القرآنية. يقال عن عبد المجيد باشا إن هو كان راجل خير، كان ذو شخصية قوية جدا. وهو بني أو هو أو أخوه عرفان باشا بنين مسجد جميل جدا في وسط ملاوي، والمسجد ده مازال موجود وشكله جميل جدا ومختلف عن مساجد اللي موجودة في القاهرة. زي ما قلت لحضراتكم طبعا الشخصيه قويه، السلم بقى الدائري وهو بيقف في النص، فانا بقى يعني انا بتخيل ان انا جنب عبد المجيد باشا وهو بيدي بقى اوامر او بيبص من الفرندا الكبيره اللي فوق دي. يعني تخيل بقى الناس دي كانت هيبقى شكلها ايه يعني. فالراجل ذو شخصيه يعني قويه بقى، بيقف في بلكونته، حد جاي له ضيف بيستقبله من هنا، فيعني استقبال ملوكي يعني. هو قصر متشابه جدا مع قصور الملوك او الناس اللي هي بتبقى شخصيتها قويه، فارد شخصيته زي ما احنا بنقول في مصر. طبعا ثراء وتنوع معماري وألفة بقى وانسجام بين البيئة والبيئة الأخرى. الآيات القرآنية اللي مكتوبة على السبيل والسبيل الجميل قوي مملوكي. وتحس ان هو القصر كان من مكملات البيئه كده، حاجه كده متناسقه مع البيئه يعني في كميه انسجام مع البيئه غير طبيعيه. قصر لوحه فنيه زي ما قلت لحضراتكم، كلمه لوحه فنيه دي قليله عليه. الناس اللي عاشوا في الفتره دي كانوا عباقره ان هم قدروا يعملوا الشغل الجميل قوي دي ويستوحوا انماط من كل مكان. وملاوي دي على فكرة فيها ديزاين صيني أو ياباني، قصر جنب القصر ده. وهي زي ما قلت لحضراتكم أطلقوا عليها سابقا بلد البشوات لكثرة البشوات اللي كانت موجودة في ملاوي صعيد مصر. كل يوم يطلع لك حاجة جديدة وأثر جديد، وهو مليان على فكرة، مليان يعني. وزي ما قلت لحضراتكم هي لوحه في الاول في الاخر، المبنى هو لوحه فنيه للجميع. يا جماعه انا بشكركم ان انا وصلت 400 مشترك، اشكركم جزيل الشكر. للجميع الشكر والحب والاحترام والتقدير. جمال المغازي يوم في مصر.